السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا في السيري لا ميم سيري بلاتو اندكسور. اليوم باش ناخدو ان شاء الله البلاتو اندكسور. بلاتو اندكسور السيستم متاعنا الكبير هو سيستم ميني دوزا. نتعداو الاسكيز، نحطلكم بعديك ان شاء الله البي دي اف فيها الاكزرسيس متاعنا في البلان، احنا جوست نعاودو عليه برك. اوكي، بلان دو فاس ناخو سيركل، بروميير سيركل هذه. اوكي، et deuxième cercle sont centrés. الأولى 120، الثانية 15. اوكي، فونكسيون بوساج اكسترودي نعطيوها 6 مليمتر. اوكي، فاليديو. شبا هذا السيلندر الأول متاعنا. في لان دو فاس ناخدو نورمال على البلان دو فاس. عندنا ان سيلندر فيد دو ديامتر 25. كيف نتعدو كليكيو على الفاس هذه اللي نتولي لينا خضرا، نمشيو للسيركل، عندنا الميم سونتر، نطلعو نعطيو هكا، نبقاو في نفس السيركل، نعملو سيركل حتى تجينا الريون 7.5 اللي هو كونفوندو مع السيركل الأولى اللي عملناه. هذه عملتها باش منبقاش بعديك نعمل اونليفمون دو ماتيير. اوكي، قلنا 25. هذه جوست نعطيها دومونسيون تاعها 15. اوكي، فونكسيون بوساج اكسترودي. اذا كان ندورو البياس متاعنا شوية نجمو نلاحظو اللي البارتي اللي باش تزيد هي تعطيها لك بالاصفر. دونك باش تعرف اللي انت خدمتك ماشية صحيح. اللوتور متاع البارتي هذه عندك تنجم 29 موان 6 موان 8 صافي 15. اوكي، باش متبقاش تحسب وتضيع في وقتك، دونك تنجم ديريكت تعمل الاوبيراسيون في الديمونسيون متاعها. ندور الفاس اللي مقابلة نورمال سيركل، نفس الطريقة متاع الأولى تتعاود. كوتاسيون تاعنا نعطيوها الكوتاسيون ميم 25 مليمتر ديامتر، وفي الانتريور 15. فونكسيون بوساج مي سيت فوا جوست 8 مليمتر، 8 مليمتر. اوكي، بون. عندنا في الفاس عندنا دي ترو فريزي، 6 ترو دو ديامتر 12 على الفاس هذي. ناخدو النورمال متاعنا، تعديو سيركل، نجيبوها على الهوريزونتال. اوكي، ونعملو سيركل متاعنا، تعديو الكوتاسيون، نعطو الديامتر متاعنا 12. اوكي، ما بين سونتر والسونتر عنا 25 بلس 18، 25 بلس 8. اوكي، نلاحظوا انه سيركل ميم اللي دومونسيوني مي مازالت ماهيش نوار. علاش؟ خاطر هي ما تعرفش روحها اللي على الفيرتيكال، على الهوريزونتال. نعطيوها هكا، نكليكيو بالكنترول على البوان هذي والبوان هذي متاع السيركل، ونتعديو تعطينا ديريكت هوريزونتال. فاليديو. اوكي، نعمل توا انليفمون
ماتير اكسترودي. اذا كان معرفش ليبيسور متاعها نعمل اترافير تو. اوكي هذه واحدة. باهي عندنا ان شونفران 0.5 فوا 0.5. تعديو الفونكسيون تحت الكونجي شونفران. سيتاري distance 0.5 0.5. اوكي سي بون هذا الشونفران متاعنا. مرة أخرى عندنا 6 ترو باش نعملو فونكسيون ريبيتيسيون سيركولير. نحل أول حاجة باش نعطيه الكونتور اللي باش يدور عليه. أي كونتور عنده نفس الأوريجين اللي في الوسط نجم ناخد الكونتور هذا، نجم ناخد الكونتور هذا أي كونتور. باش ناخدو هذا نوري هذي. وفي الفونكسيون كليك على الفونكسيون تولي زرقا. تعديو للدو فونكسيون اللي باش نعملو لهم ريبيتيسيون سيركولير لي enlèvement du matière et chanfrein. l'exercice قلنا 6 fois. نتأكدو أنها 360 degrés et espacement constante. valider. اوكي هذا البيس متاعنا. نرجع نورمال. عندي ان بتي ترو تارودي M6 نتعديو الاسيستان pour le perçage. نختارو تاروداج pour taillot droit asymétrique trou taraudé taille M6 à travers tout. اوكي تاو البوزيسيون نشوفو انو البارتي ليني انترومبي بلو هذاك نتابعو معاه نعطيو une distance arbitraire. بعد كنا نرجعو ناخدو الكوتاسيون متاعنا صحيحة هكا 25. اوكي من l'autre côté زادا لي بوان ماهمش بلو دونك كليكو عليهم اللي هما اوريزونتال 900 تاو كنوار. اوكي سي بون. ميم هذم ديما نعمل بوان هذي نقرص على الكنترول نبقى نقرص على الكنترول تعدى نقرص على البياسات يجوني لي زوز مع بعضنا في لي زونتيتي سيليكسيوني نعطيوهم ريلاسيون اوريزونتال. سي بون فاليديو. نجمو نفاليديو توا نخرجو. هذه 2 M6 متاعنا. جوست مازلنا ان شونفران على الري هذي 1 مليمتر. ديستانس نجم تعمل ديستانس انجل مي ديستانس خير 1 مليمتر. اوكي سي بون. هذا البلاطو متاعنا متاع الميني دوزا متاع سيستم ميني دوزا هكا نكونو كملناه. ان شاء الله في فيديو القادم نبداو في الميزون بلان تاعنا. السلام عليكم.